علينا راه غادي تقضي على جزء، حتى على جزء منك. امين سكت وابتسم ابتسامة هادئه. جا واخا نخسر جزء مني، المهم نرجع حر. كلشي تكسر، ظلام، الصمت. الناس كيدوزو قدام فيلا قديمة مهجورة، كيقولوا عليها مسكونة بحال ديما. واحد الشاب جديد وقف قدامه وشاف إعلان للبيع بثمن مغري، ضحك وقال هادشي غير خرافات. دخل، الباب تسد بوحدو. طلع الفوق ولقى مراية كبيرة، شاف فيها راسو، ولكن ورا الصورة كان واقف أمين كيبتسم وكيهمس: مرحبا. أمين تحرر من الخوف، ولكن ما خرجش من اللعبة. هو ولا جزء من اللعبة، ولكن هاد المرة من الجهة الأخرى. العبرة من القصة: إلا ما واجهتيش الخوف ديالك غادي يسيطر عليك، وحتى إلا هزمتيه خاصك تعرف بعض المعارك كتبدلنا للأبد. الشر ماشي ديما كيتغلب، بعض المرات غير كيتبدل الدور. من بعد سنين الفيلا.